حاجة اللي ما كنتش حابة نحكي فيها، بصح راني مخنوقه parce que bon، كيما تعرفوني انا ما نخرجش بزاف، c'est vraiment rare وين نخرج. كي نخرج نخرج بالطوموبيل ولا مع دارنا، l'essentiel ما نمشيش وحدي. اليوم كان عندي tournage، كنت راكبه مع l'équipe تاع tournage، ومن بعد à un moment donné حطوني باش نركب طوموبيل اخرى. مشيت à peine 4 minutes، واحد اعطيني numéro، اعطيني numéro، ما حبيتش نديرو numéro. Imaginez، وما خلى ما يطيح لي، ما خلى كيفاش يهضر معايا، ما خلى عباكم يطيح à haute voix، الناس كاع يتفرجوا، الناس كاع يشوفوا. خلعني. انا حسب لي ما قعدش ي existi عباد كيما هكا، حسب لي هذه الظاهرة ما راهيش كاينه، mais malheureusement مازالت ت existi، مازالوا كاينين بعض الناس اللي ماشي متربيين، تحسب حيوان، وحاشا الحيوانات، parce que الحيوانات ماشي هكا. ما يبانش متربي مع العباد، يبان متربي في غابه ولا. Et choquani كيفاش كان يعيط. دوك نحط لكم déjà صورت هكا. خلعني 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 تاع بصح.